اما تيجي تتفرج على الماتش بتاع الزمالك وشباب بلوزداد، تحس ان الزمالك ما جاش الماتش، ما راحش. لعيبه ما جاتش، لعيبه مستهتره، لعيبه ما عندهاش حافز المكسب. وده مش في الماتش ده بس، ده من 2000، من اول 2023 تحس ان لعيبه الزمالك جت عند شهر 12 او 31 12 وما دخلتش السنه دي. يعني هم لغايه دلوقتي لعيبه الزمالك في 2022، لسه في 2022 لعيبه الزمالك ما دخلتش معانا السنه الجديده. من اول السنه الزمالك ما عرفش يكسب غير ماتش واحد فيوتشر، من كتر الهزايم اللي الزمالك خسرها ككاس ودوري و... ودوري ابطال افريقيا بقوا كتير ما تعدش. الزمالك عنده مشكلة كبيرة جدا. الزمالك تحس اللعيبة اشباه لعيبة، تحس ان خيال مآتة جايبين عصيان وملبسينهم تيشيرتات الزمالك. مفيش حتى يعني وانت متعادل 0-0 ما عندكش حافز ان انت تجيب جول، واما خسرت وخسران 1-0 مفيش حماسة اللي انت يعني تحس ان اللعيب عايز يعمل حاجة. مفيش خالص. لعيبة الزمالك 90% لا يصلح اللي هو يلعب في نادي الزمالك او يمشي جنب السور. انت لو انت عندك عواد، الونش، دونجا، زيزو، والشباب الصغيرة بقى كله يمشي، وعبد الشافي وفتوح. غير كده انا مش شايف بصراحة حاجة يعني تكسف. بقينا نتغلب من طوب الارض فعلا، دي حقيقة. انت اللي معدي على الزمالك يكسب، اللي عايز ياخد اي 3 بونت، اللي عايز يجي في الوقت ده اوكازيون يا بيه. ده بالنسبة للعيبة. وما تيجي تتفرج على المؤتمر الصحفي بتاع فيريرا، قال لك اللي بيحصل ده مش دلوقتي، ده من فترة. وده عنده حق، الراجل بيتكلم صح، بغض النظر لو عنده يعني اخطاء يعني غريبة فنيات، بس هو بيتكلم صح. ما هو مش من يوم وليلة بتتغلب كده، ده بقالك شهر وعشر ايام مش عارف تكسب. عندك مشاكل ادارية ومشاكل لعيبة ومشاكل فنية. ادارية كلنا عارفينها، اداريا احنا مش مركزين مع الفريق اصلا. احنا بنطلع كل يوم بالليل نشوف هنغلط في مين ونشتم في مين، والناس كلها ناجحة اللي احنا بنشتم فيهم. اي, اي حد بيجي سيرته هو ناجح، لكن احنا مفيش. وفي الاخر بنرميها شماعة اتحاد الكورة، شماعة مش عارف محمود الخطيب، شماعة سيد عبد الحفيظ اللي بيروح للشيوخ. كلام فاضي. وعلى اساس يعني الثلاث لعيبه اللي انت كنت هتجيبهم هم اللي هيعدلوا الميله مثلا يعني. بغض النظر بقى عن كل اللي بيحصل، دي حاجه يعني، دي حاجه من الحاجات وحاجات فنيه عندنا برضو كوارث فنيه لا، الزمالك يعني عمال ينزل. وعايز اقول لك ان الزمالك دلوقتي في الدوري بقى بعد المقاولين ما كسب بقى السادس. يعني ما شاء الله، يعني الزمالك السادس، الاهلي وبيراميدز وفيوتشر وبعدين مقاولين وبعدين الاتحاد وبعدين الزمالك. الاتحاد لعب ماتش مؤجل بس يعني ماتش اكتر، بس انت هتكسب يعني. الشكل ده انت مش هتكسب حد. انت المجموعة بتاعتك حتى في دوري ابطال افريقيا ضعيفة. مين مع احترامي شباب بلوزداد، المريخ، الترجي الوحيد اللي فايق، الفريق تحس اللي تخاف منه. الهلال كده كده، الهلال السوداني ما بيلعبش على ارضه، فده يعني خلاص. شباب بلوزداد كده بقى 9 بونت، والترجي منافس يعني. معروفة كل مجموعة تطلع منها مين. مجموعتك الزمالك، المفروض زمالك ترجي، مش الترجي زمالك. دلوقتي
لا ما تفهمش بقى. ترجي شباب زمالك، ترجي شباب، ترجي الهلال زمالك، ممكن تبقى حصالة زي كل سنة كده. بنيجي قبل اي حاجة مهمة نقعد بقى نشغل بالنا باحداث بالنادي الاهلي، بسياسة، باتحاد كورة، بفنيات. شيل المدرب، هات المدرب. يعني انا بستغرب على المنظر بتاع الماتش اللي فات. الراجل ما قامش تحتح من على الكرسي. معرفش ايه الدماغ دي. اللعيبه وعندها عذر برضو، اللعيبه مش عارفه تاخد تعليمات من مين، من اسامه ولا من فيريرا النهارده. اسامه قاعد وهو واقف، ما شاء الله اتغلبنا في الاتنين. ومفيش يعني مفيش دم خالص عند الله، مفيش. في حاجه بقى يعني بعد الماتش ده حاجه تفرح بصراحه. قلبت لقيت الاتحاد السعودي، الاتحاد والعدالة في الدوري السعودي بصراحة. يعني هناك بقى يعني ناس بتتعب وتسعى لنجاح المنظومة. من الاتحاد السعودي بقى اللعيبة، كل حاجة هناك تنظيم، كورة سريعة، لعيبة، جمهور. هناك الناس بتشتغل عشان تنجح الحاجة اللي هي بتعملها. الدوري السعودي دلوقتي من أقوى الدوريات. يعني دلوقتي الدوري السعودي والاماراتي والدوري القطري وعماله تعديك بمراحل. احنا البلد الوحيده اللي ماضيها افضل من حاضرها. يعني احنا من 2006 كتنظيم وجمهور لو كنا استمرنا كنا هنفرق جدا. لا احنا بنرجع. يعني الناس كلها بتتقدم الا احنا بنرجع. تنظيم واخراج وكل حاجه. تتفرج على الدوري السعودي دلوقتي وماتش الاتحاد. انا مش متابع جيد يعني للدوري السعودي، بس ايه ده؟ كواليتي لعيبه عالي قوي، كواليتي مدربين عالي جدا، الجمهور، الاخراج، الملعب، التنظيم، كل حاجه صح. كل حاجه صح. تيجي تبص عندنا تلاقي بقى الحكام يعني تلاقي احنا عندنا بقى اي حاجه يا باشا. لبن سمك تمر هندي، تنظيم غلط، لعيبه غلط، مدربين غلط. واحنا لينا ربنا. وكجمهور الزمالك لينا ربنا والله. الوحيد اللي بيطلع عينه في المنظومه دي الجمهور بصفه عامه يعني. يلا ربنا يكرم ونركز شوية في اللي باقي. لسه في يعني املك في افريقيا لسه. يعني دي انت شباب بلوزداد تكسبها رايح جاي، الهلال تكسبه رايح جاي، يعني ده اقل واجب. بس انت كده فرطت في 3 بونت. يعني الشباب مش الفريق التقيل، هو بيلعب النهارده مش الفريق التقيل اللي هو يكسبني. حسبي الله ونعم الوكيل. انا بقيت احاسبن اكتر ما بتكلم. سلام.